واللي يطرطق الديار، يطرطق ديار الناس برانية، يطرطق ديار القور. نعرف انا ناس يطرطقوا ديار، ما يطرطقش دار بنت بلادو يا ال clochard يا الموسخة، d'accord؟ والعطاي هذاك البوليسي اللي راه complice معاك في ال commissariat تاع Pantin، انا نتفاهم معاها ma façon، attention مايفا، à ma façon. يا ال clochard يا الموسخه، من اين لك الدراهم اختي باه تروحي تبرحي في المدينة تاع les clochards وفي زيزينيا تاع les clochards؟ اه، من اين لك الدراهم باش تشري جولف التالية؟ من اين لك هذا الدراهم الكل؟ قولي لنا، عندنا الحق نعرفه. الدولة الفرنسية عندها الحق تسقسيك من أين لك هذا. أنا من أين لي هذا؟ عندي société قد زبي تخدم عليا. أنا من أين لي هذا؟ قاعدة نخلص في les impôts، على بالهم بلي قاعدة نخلص في l'URSSAF، على بالهم بلي راني ندخل في دراهم كبيرة وكلشي déclaré. انت عطايا ما تصلحيش العطايا. من أين لك هذا؟ شنتوا في جيبي. طرطقتي داري، انتي اللي طرطقتي دار ريبيكا، انتي طرطقتي دار الدلالة تاع الذهب، مرة كبيرة قد يوم ما تحلف على المصحف، كلشي مسجل عندي. الدلالة تاع الذهب طرطقتيها ولا ما طرطقتيهاش؟ طرطقتي لها دارها deux fois، المرة الثالثة فقتو بها المراة مسكينه مخبيه الذهب في الطوموبيل، مطرطقين لها الطوموبيل تاعها، دايين لها الذهب. بعد قلت لها اعطيني 2000 اورو باه نرجع لك هذاك الشيء. ها هادي اختي، انا نعرف رجال رجال، soit في Saint-Denis soit في Barbès، من ينوضوا اختي وهما واقفين مساكنين يبيعوا بالحلال باه يدخلوا هذيك 30 40 اورو بالحلال، يبيعوا في الدخان ولا يبيعوا يشريوا باه يدخلوا 100 200 اورو حلال حلال. يا ال clochard، نعرف انا اللي يخونوا في باري كلهم يعرفوني ونعرفهم. يخونوا اختي، يروحوا يخونوا في الحوانت تاع الدولة، on s'en fout، بينهم بين الدولة. بس حانك تعسي بنات بلادك وتخونيهم، ça c'est très grave. ها هو اللي راكم تعرضوا فيها في les anniversaires وتعرضوا فيها في العراضات وتعرضوا فيها، راها تجي تعسكم وتخون لكم دياركم. مولات الحمام نتاع Aubervilliers، attention madame، راها تجي تعسلك في الناس وتبيعوا في المسروق في هذاك الحمام. وتعرفي واش معناها المسروق يتباع في الحمام تما في هذيك البلاصة المسروق؟ ها شوفوا، اي والله ماني طالقتكم كيما حرحرتوني، اقسم بالله نحرحركم. وكل يوم في ال commissariat، كل يوم تنكره لكم الرب تاع حياتكم في ال social media وفي ال commissariat. واهو ركبوا عليه. Veuillez patienter.